بدي امسح الارض شواربك. امسح ولا يعني شواربك انا ولك. والله بوس ولا بوس، تعال بوس بوس. شواربك وشاربه. رايح عليك وعلى اسرائيل. اسرائيل تاج راسك، اسرائيل تاج راسك. اسرائيل تاج طيزي، تاج شحاتي. رايح عليك وعلى اسرائيل ولا؟ بوس ايد اسرائيل 3 مرات حسين. عليك وعلى لا عيب ايدك والله عيب. ليش خراي عليك وعلى اسرائيل ولك؟ فلسطين تاج ليش راسك ولك؟ والله تاج راسك نتنياهو، هذا تاج حبيب الشعب، بوسه لا. هذا تاج قندرتي عن ابو لك كلب. فشخته لك. اسمع، خراي عليك احترام لك. خراي عليك ولا حسين، احترم نفسك مزبوط. خراي عليك. هذول من عملك احنا خلفك تاج راسك فلسطين ولك كلب. طيب اسمعني، انتم عرب؟ ايه عرب. نعم. شو شايفنا عم نحكي انجليزي معك؟ اهلا وسهلا، اهلا اهلا وسهلا. ليش الضحك يعني؟ العرب مو عاجبيك؟ راسك مو عاجبيك العرب؟ انت من وين يا حسين؟ تفضل. أنا من سوريا. على راسي الشعب شقيق وجغ غدا، انتم شعب طيب الكلب، اهلا وسهلا فيك. انت منين؟ انا اخوك ديفيد من دولة اسرائيل العظمى، بتشرف فيك. ما تغلط. والله احنا ما نتشرف. لا لا تغلط. لا. باحترام، انا بتناقش معك باحترام، بدك تتناقش اهلا وسهلا، ما تغلط ولا تسب، انا باحترام فينا نتناقش. اسالك كم سؤال، انا بطلع بسال اسئله العرب، ممكن؟ تفضل. اول سؤال، انا في عندي سؤال محيرني، يعني انا بكون قاعد في بيتي وانتم العرب بتجيبوا لي شعب ما يسمى فلسطين وبتحطوه ضيف عندي ل 80 سنه ولهلا ما اخذتوه، شو السبب؟ الفلسطيني ضيف. الفلسطيني تاج راسك. لا تغلط، بمسح الارض بشواربك، احترم نفسك. تاج راسك الفلسطيني، انت وعشيرتك وسلالتك تاج راسكم. والله تاج راسك نتنياهو، هذا تاج حبيب الشعب، بوسه لا. هذا تاج قندرتي عن ابوك وابو لك كلب. فشخته لك. اسمع، شواربك بشيلها ولك. احترام وشرف اسرائيل. خلينا نحترم نفس، نحترم. خراي عليك احترام لك. خراي عليك ولا حسين، احترم نفسك مزبوط. خراي عليك. هدول لك يا فلسطيني، فلسطيني تاج راسك انت. اولا مش لما يكون في شيء اسمه فلسطين يا حمار. من عملك احنا خلفك تاج راسك فلسطين ولك كلب. طيب اسمعني، انا بدي اخيرك خيارين. اسمع يا حسين، تاج راسك انت والخلفك يا حسين. قوم انقلع لك. بوس ايد اسرائيل 3 مرات حسين. عليك وعلى لا منظرك وعلى عيب ايدك كلب. والله عيب، ليش مغصب؟ ليش غروق بدنا نغوق؟ عليك وعلى منظرك حسين. كلب انت ولك. حسين بدي سمعك شيء من تراث اسرائيل العظيم. حسين حسين اسمع، صلي على النبي. يا كلب. صلي على النبي حسين، صلي على النبي شوي. ايه؟ سير قربان للنبي ولك. صحيح. حسين بدي اسالك سؤال، انت من تفضل اسرائيل ام فلسطين؟ ولك خراي عليك وعلى اسرائيل ولك. فلسطين لك ليش بيغلط حسين؟ اسمع حسين، اسمع. ينعنك وينعن منظرك وينعن اسرائيل. حسين يا حسين، حبيبي بوس ايد اسرائيل 3 مرات. ولك خراي عليك وعلى اسرائيل ولك قندره ولك. ليش بتغلط؟ انا بوس خراي عليك وعلى اسرائيل. اسرائيل تاج راسك، اسرائيل تاج راسك. اسرائيل تاج طيزي، تاج شحاطي. خراي عليك وعلى اسرائيل ولك. حسين بدي اسالك سؤال باحترام شديد. حسين خراي عليك وعلى خير لك. بوس تاج راسك، تعال بوس تاج راسك. في خراي عليك وعلي هذا، لك هذا مسح طيزي بهذا. لا لا خراي عليك وعلي يا واطي. حسين كل خرين على كوين. هذا بدنا نغوق، بدنا نهدى شوي حسين. روق. ما خرا لا تناقشني، يلا. اي قال عليك حسين. دولة مع هذا. بوس ايد اسرائيل مشان اغضى عنك، تعال بوس ايد اسرائيل. ولك تلحس طيزي انت واسرائيل تبوسون طيزي. عيب. حسين في سؤال، في سؤال. اسمع اسمع شباب، اسمع، في سؤال بيسالوني اذا بتعرفوا، وشغفي لزدت لك حوت، شو يعني هوا بالانجليزي؟ خراي عليك، خراي عليك وعلى الحوت وعلى اسرائيل وعلى لا لا لا. اسرائيل. ليش بتغلط؟ بدي امسح الارض بشواربك يا حسين، بدي امسح الارض بشواربك. امسح ولا يعني شواربك انا ولك. والله بوس ولا بوس، تعال بوس بوس. شواربك وشاربه. لك كلب. في عليك وعليه الحصتي زينته وهو خراي عليك يا واطي. خذ خراي. هادي حسين. لحظة لحظة لحظة، بوس تاج راسك، بوس، تعال بوس تاج راسك، تعال تعال. احترام، انت غير محترم. هدي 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 شوي، هدي شوي. على عهدي على ديني على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني. اكلت يا حسين، اكلتها. اكلتها والله، والله اكلتها. ها اكلتها حسين. بس برافو عليك عاشق، تعرفوا بس سكتت. برافو عليك سكتت. انا بعرف، انا متابعه، انا متابعه والله، بعرفه كويس، على طول اطلع عنده على البث. حبيبي نورت والله. على راسي، على راسي. يعني من شفت الله يسلمك يا حبيبي. بس حسين، حسين انت حسين من وين تراك فتت بالبحر؟ ها؟ عصب يسعد دينك يا حسين، لك دخيل. شوفنا الصوره يا الزلمه خليه.